قولي مع مين يا احمد؟ صلاح بتاعت الاي تي اتخطبت، صلاح بتاعت الاتش ار اتجوزت، صلاح الاوفيس بوي اسكوتي مش ساب الشركه وراح السعوديه. بدأنا اروح معاه. وبعدين صلاح اوفيس بوي ايه اللي انا هخونك معاه؟ انت مجنونه ولا ايه؟ وبعدين يا حبيبتي ما انت مراقباهم كلهم اصلا وماشيه وراهم ناس. امال بتتجاهلني ليه يا احمد؟ عايز توصل لايه؟ مش بتجاهلك يا حبيبتي، انت بتزهقني يا احمد، عايز تطفشني، عايز تفسخ الخطوبه، قول عادي وانا ابعتلك الشبكه بتاعتك. ريهام انت بقالك كام سنه بتقولي الكلام ده؟ 3 سنين. تمام. عمليا اي واحد في الدنيا عايز يطفش واحده ما بيحتاجش اكتر من 3 شهور، ولو هو خايب قوي بياخد 6 شهور. فكون اني بحاول اطفشك من 3 سنين وانت لسه موجوده في حياتي فده حاجه من اتنين، يا انا غبي يا انت ما عندكيش كرامه. يعني انت بتحبني يا احمد؟ جدا. خلاص انا كده خلصت. انبسطتي؟